بكم بيم. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm so. يلي مكتوب له عمر يقتل الشدة، حطي براسك يا دني منك قدي. I'm a bird. I'm a bird. مرحبا بكم بفيديو جديد، واليوم جايب فيديو، اليوم جايب مرحبا بكم بفيديو جديد. طبعا اليوم في فيديوهات على الأساس مضحكة، وحنشوف إذا كانت مضحكة ولا لا. يلا خلونا نبلش بتحدي الضحك، ولا تنسى تعملوا like و subscribe وهاي الاشياء. يلا بسرعة بسرعة، يلا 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 بسرعة. زال زال اعمل like. يلا ناطر ناطر. يلا خلونا نبلش. هلا هلا. الثلاثة الثلاثة. حفر حفرة لأخيه وقع فيها. ولا شو. خلص خلص من بعد هلا ما عاد شو ملح ما ملح. خلص ما عاد نضحك. هذا يمكن شايفه. Oh my god. قنبلة ما هيك. ما شاء الله هذه الأمطار عندنا، أمطار قوية جدا جدا. ما لازم نضحك، ما لازم نضحك. ابتسامة ابتسامة. اخر مقطع اكتبوا لي شو ردة فعلكم. انه اذا واحد اجى وهيك عمل يعني نضحك دغري فجأة حط الكاميرا والله ما بعرف، بس يمكن هاي يمكن ينزل في ضرب. هذا كان الفيديو لليوم، لا تنسوا هذا الفيديو كان لليوم، ولا تنسوا تعملوا like و subscribe و تعملوا هالقصص كلياتها. okay، see you in the next video. ليش بالانجليزي يعني؟ وبنشوفكم بالفيديو الجاي. يلا. الله معكم. ليه بعدك؟ قاعد عم بشرب قهوة. انت ليه بعدك؟ خلص خلص الفيديو، سكر. شايفك بعدك. فيك تروح عادي يعني. أنا قاعد هون لبكرة. فينا ضلني أطلع هيك قد ما بدي.